تخيل أن نفسك من خيبة، وتخيل أن دنياك سراب. تخيل أن قصور الأمان التي سهرت لتلبيتها غدت هباء، ومروج الأحلام الجميلة أصبحت كومة رماد، والآمال التي انحنى من أجلها عامودك وتأرقت لها عيناك ما هي إلا بالمستحيلات. لن أكذب عليك وأقول لن تتشاءم، هي أحاديث بحد ذاتها تغمرك تشاؤما وإن لم تكن من ذائقيها، توحشك بكل ما هو مسود، وكأن الأمل نذر بألا يعود إليك وأنت تترقب. أعلم بأنك تفسر ذلك لنفسك بأن كل شيء زائل، لكن نفسك تأبى. وأعلم بأن روحك تطفو ببحار اليأس في غياهب السكون، وأن عيناك أعلنت حدادها واكتست ثوب الذبول. كل ذلك من صنع قطعة سوداء في دواخلنا ترغمنا على الحزن، لكن نحن قادرين على التغلب عليها. كل ما علينا أن نوقن بأن الله لا يترك لنا حزنا ولا هما إلا ليفرجه عنا حين نلجأ إليه، وأن العمر لم يكتب للعيش مرتان، وأن الحياة ما هي إلا أقدار تتقلب بين حزن وفرح، وأن الرماد المتوشح بنا غدا سيكون بياضا كما السحب، وأن الخيبات المتتالية ما هي إلا تكفير لخطايانا. فاعلم يا صديقي، عتمتك لها نور، وخيباتك لها نهاية، وصباحاتك السقيمة لها الشفاء، وليلك الحالك له ضوء القمر. ولا تجعلن لصبحك كدرة تغمر بها نفسك، واعلم بأن الصباحات بالفطرة مضيئة. اجعل قلبك شمس وصدرك صباح، واستمتع بحلو الحياة ولا تقف.